Bonsoir tout le monde. Alors اليوم إن شاء الله نلتقي في الفيديو رقم 4 من سلسلة من الفيديوهات اللي كنتكلموا فيها على طوبوجين وعلى لي كالكول اللي كيداروا في طوبوجين وبيان سور على البريباراسيون ديال لي ديفيرون دوسي تكنيك. دونك في الجزء الثالث ولا في الفيديو الثالث لا بأس نذكروا وشنو تكلمنا. دونك تكلمنا على لي بارامتر ديال طوبوجين، تكلمنا على لا سيزي ديال لي بوين فيكس ولا لي بوين دابوي، تكلمنا على لا سيزي ديال لي زوبسيرفاسيون سوا اللي تخدات مانويلمون في التيران او لا اللي تخدات عن طريق لونجسترومون في لاباراي. هنا كدير لامبور. تكلمنا بيان سور على الكالكول ديال الفي زد ام الفي زيرو موين، تكلمنا على الكالكول ديال جيزمو ديستونس، وتكلمنا على الكالكول ديال شوميمون. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو الرابع غادي نتكلموا على الكالكول ديال لالينيومون وديال الرايونمون وديال لا سورفاس. داكور بيان سور الا بقى لنا شويه ديال الوقت نحاولوا ان شاء الله نشوفوا دي تروك اللي كنستعملوهم في طوبوجين بيان سور. داكور دونك نبداو على بركه الله. بيان سور هنا ما غاديش نرجع عاوتاني نتكلم على الكرياسيون ديال نوفو فيشي تو. دونك انا كنعتبر انت عندك فيشي ديجا مكريي، درت الكالكول ديال الفي زد ام جيزمون ديستونس شوميمون، بقى لك دير الكالكول ديال لالينيومون مع الرايونمون سيرفاس. داكور سكي في هاد لي فيديو كيمشيو اونشيني متسلسلين. دونك نبداو. بالنسبه للكالكول اول حاجه بيان سور لي زوبسيرفاسيون اللي عندك. انا نمشي معكم ديريكتومون لوبسيرفاسيون. فوالا دونك لالينيومون اللي عندي انا هو ما بين الاس 5 ديال التيتر 11325 sur 10 et je pense الاس 1 فوالا ديال التيتر 1844 sur B. D'accord. Donc à demander les observations. Donc stationnement 5 visa 4 1 lance le OA في l'alignement bien sûr هادو les bornes levées qui تحول ستيد ال OA qui vise 5 الاس 1. داكور اي لي بون. نمشيو دابا ديريكتومون للكالكول ديال لالينيومون. دونك كالكول الينيومون. داكور هنا كتلقى النيميرو ديال الكالكول. ماشي الا كان عندك 5 ديال لي زالينيومون راه فوق كدير الكالكول كيتسمى هنا مثلا الا درت الكالكول ديال نيميرو 1 ودرت اونجستري الكالكول الثاني غيعطيني 2 3 وهي ماشيه. دونك بيان سور هنا كتلقى لي بوين ديالك ديستونس. هنا الجيزمون. الوغ نمشيو. قلنا ستاسيون عندنا هي 5. دونك نقلبوا على 5 فوالا ديال تيتر 11325 sur 10 اجوتي. Le point اللي غنحسبوه هو لو بوين او ا. دونك نسيزيو ديريكتومون او ا اجوتي. بوين التالي هو الان ديال تيتر 1844 sur B. اوكي. بالنسبه لي ديستونس كاين شحال مثلا الا كان انت عندك لي ديستونس مقيدين كتسيزي ديريكتومون لا ديستونس ديالك. باردون دونك 15.20 باغ اكزومبل كتجيني عاوتاني كتكليكي كتاجوتي لا ديستونس ديال 12 اكسترا. سينون الا كنت مسيزي داكشي مزيان اوتوماتيكمون كتجي لنا شيرشي ديستونس. باردون فوالا اون فوا كدير شيرشي ديستونس كيافيشي لك لي ديستونس ديالك. داكور الكالكول سامبل. هنا بالنسبه للجيزمون ديال لالينيومون انا حيت ديجا عندي نكالكولي عندي الاخر عندي سكون ابيل الجيزمون كاين ديجا غندير شيرشي. الا لقاه راه غادي كالكولي سينو غادي يقول لي دير كالكولي. داكور تو فوا. دونك الجيزمون اس 1 اس 5 بلوتو ديال تيت كدا اس ما كاينش غادي نرجع شنو غندير له كالكولي. الا كان مثلا عندي شي فيشي فيه مثلا الجيزمون ما بين الاس 1 والاس 5 ديجا مكالكولي لا ديجا كاين كنجينا كنسيزي الجيزمون ديالي. بيان سور هادي راه حنا شرحناها في الفيديو الثالث كتدخل لا بروفونونس ديال الفيديو ديالك. داكور دونك هنا انا غادي ندير كالكولي اوكي اي فوالا. دونك ها هو الكالكول نيميرو 1. ها لي كوردون ديال البوين اللي تكتب في لالينيومون او ا لا فيرميتور لينيير سنتيم اي لا توليرونس 8 سنتيم. داكور كدير اونغوجيستري لو كالكول. هنا اوتوماتيكمون كيعطيك الكالكول نيميرو 2. داكور دونك بالنسبه للالينيومون راه ساهل. داكور نمشيو دابا مثلا الكالكول ديال الرايونمون. الكالكول ديال الرايونمون ساهل يكفي. دونك كتكون عندك ستاسيون ريفيرونس ولي بوين رايوني.
الور خلاص باش نشرح لكم في هذا الفيشي توبولوجي اللي عندي، هو فيشي ديال المورسيلمون. حنا ان شاء الله من بعد نخصص فيديو خاص للكالكول ديال الدوسي تكنيك ديال المورسيلمون سيغ توبوجين، وكيفاش كنوجدوا لو دوسي كامل، ومن بعد غادي نامبريمي وغادي نشوفو كله جميع. داكور. دونك نمشيو للستاسيون ديالنا ديال رايونمون. باغ اكزومبل اس سي با فين هي لا ستاسيون اللي عندي مثلا، دونك 3. الوغ اون فوا كنسيزي لا ستاسيون كيعطيني كاع لي بوين اللي انا لوفيت من ديك ستاسيون 3. دونك نختار ريفيرونس اللي عندي، دونك 2 ديال تيتر 1916. هاد لي بوين اخرين راهم ديجا عندهم لي كوردوني سيبارابي، نخليهم. دونك كنحيد داكشي كله، كنحيدو الريف بيان سور كنحيدو. هنا الجزمون ديال الديبار انا غادي ندير شيرشي، الا كان سي بون ما كانش غندير له كالكولي. داكور. الجزمون ما كاينش، دونك غادي ندير كالكولي. اوكي. دونك فوالا لي كوردوني، ها لا ستاسيون ديالي، ها الريفيرونس، الجزمون ما بيناتهم، لي كوردوني ديالهم، الريفيرونس لا بروفونس ديالهم، لونغل باش فيزيت انا هاد لي بورن اي لا ديستونس بيدو الجزمون اي لا ديستونس، ها لي كوردوني. دونك كتونجستري الكالكول ديالك، اونجستري. ابخي كتمشي مثلا الستاسيون الاخر، دونك ستاسيون في الأ جو بونس وي، او فيزيت 3. داكور. هاد لي بوين الاخرين ما عندي ما نديرهم، كنسبريميهم. كالكولي. اوكي. كما العاده كتونجستري. دونك هنايا درنا الكالكول ديال بون درنا جوج ديال لي بورن بي 21 و بي 20. دونك هنا درنا لهم دوبل رايونمون. داكور. دوبل رايونمون. جو فوا نشوف واش باقي عندي شي. دونك فوالا باش نكملوا. علاش غنكملوا الكالكول ديال الرايونمون؟ باسكو من بعد ملي غنبغيو نديروا الكالكول ديال السيرفاس غادي خصنا 4 ديال لي بورن ديال لو. داكور. جو فوا نشوف شنو ريفيرونس ناخذ. دونك جو فوا مع الاو نحيدو، الريف نحيدو. اوكي. الجزمون بيان سور كما العاده كالكولي. كوردوني اس 4 نون تفوضي، دونك خصني نرجع ريفيرونس ماشي هو هذاك اس 1. اوكي. فوالا كتونجستري الكالكول ديالك، كتمشي عاوتاني للستاسيون الاخرى، كتشوف بون انا حيت الفيشي حيت ديجا سوبريميت لي كالكول، دونك كنعاودهم. دونك فوالا الريف نحيدو سوبريمي. هنا الا درت اشيرشي غادي نلقى حيت ديجا عندي لالينيومون راه ديجا مكالكول، وغادي نلقاه اوتوماتيكمون. فوالا تري بيان. كتونجستري الكالكول ديالك. دونك فوالا هنا درنا الكالكول ديال الرايونمون. دابا غنمشيو ديريكتومون الكالكول ديال السيرفاس. دونك هذا كما قلنا راه الدوسي ديال المورسيلمون فيه 4 ديال لي بورن، وكل بورن درنا ليها دوبل رايونمون. داكور. باش من بعد كنخرجوا لي كوردوني موين. الوغ نمشيو بالنسبه للكالكول ديال السيرفاس، كنديروا الكالكول بجوج حالات. يا اما كندير الكالكول ديريكتومون هنايا، كتجي كتاجوتي لي بوين ديالك اللي مكالكولين. دونك فوالا بي 20 اجوتي، بي 21 اجوتي، بي 22 اجوتي et B23 ajouté. Ok. Donc l'eau déjà introduit. انا غنرجع باش نبدل السميه ديال اللو حيت ديجا انا عندي لا سيرفاس مكالكوليه. باغ اكزومبل نسميها لو 2. داكور. اوكي. اي فوالا ها لي كوردوني اللي تكالكولوا ليا. دونك هادو لي كوردوني. باغ اكزومبل تشوف معايا واحد القضيه هنا بالنسبه لا بي 20 راه ديجا عندها لي كوردوني ديال واحد لا بي 15 ديال تيتر 55/68. داكور. كيف كناخذ باش ما يكونش عندي شي ديسكوردونس ما بين لي كوردوني الجداد والقدام. دونك بي 20 راه هي كوم واحد لا بورن مشتركه ما بين تيتر تي 55/68 وما بين هاد لو اللي انا درت المورسيلمون. دونك بالنسبه لي زوطخ بوين ولا لي بورن الاخرين عندهم لي كوردوني موين. داكور. وكتونجستري الكالكول ديالك. انا غنرجع باش نوريكم ليطاب اخرى فين كدير كالكول. كترجع غوتور كتمشي للبوست جرافيك. انا علاش كنفضل ندير الكالكول في البوست جرافيك؟ كيبان لي كلشي قدام عيني. كتمشي للاوبسيون افيشي نيميرو دو بورن. اوكي. كيعطيك كلشي. داكور. كما قلت ديجا انا عندي واحد لا سيرفاس مكالكوليه هي كتشوف فيها.
مي لاباس انا نعاود نبدل الكالكول ديال سيرفاس اخر ونبدل السميه ديال لو. دونك سيرفاس بي 20 بي 21 بي 22 23 وكنسد هنا كيما قلت غنسميها لو. اختي شكون انت لو شنو عندك باغ اكزومبل 68 ولا لو 15 ولا انت كتختار كدير اوكي اوتوماتيكمون كيعطيك بنفس المواصفات ديال الكالكول الاخر. بيبا عندها بورن مشتركه ما بين التيتر 55 68 والاخرين راهم لي كورديمون. دونك كدير اونغويستري لي كالكول ديالك تري بيان ابري كتخرج. دونك الا بغيت تعاود هذه راه حنا شفناها، الا بغيت تعاود ترجع تشوف لي كالكول ديالك كتجي لهنا كونسولتي ريزولتا. اوكي دونك كالكول ديال لالينيومون فوالا هو الكالكول ديال لالينيومون درنا. كالكول ديال رايونمون فوالا هو كاع لي رايونمون اللي درنا لهم كالكول. سيرفاس فوالا ها لا سيرفاس كان ديجا مكالكوليها هي نيميرو 1 اللي كالكولينا حنا هي ديال نيميرو هي ديال لو 15 داكور. نرجعوا مثلا اون سيبوز مثلا انا درت ماشي نقول درت شي ايرور مي باغي نبدل مثلا شي ريفيرونس فتدخل الكالكول كترجع كتمشي لموديفي بوز دي كالكول داكور. هنا عندي الحق نبدل اي حاجه بغيت مثلا سيرفاس باغ اكزومبل باغي ناجوتي شي بورن اخرى كانت نسيت ما اجوتيتهاش ولا باغي نبدل شي بورن ولا شي حاجه كنجي هنا وكنبدل كيما بغيت كندير اوكي كيعطيني كنورونجستري كندير روتور. نمشيو مثلا للرايونمون هنا مثلا بغيت اجوتي مثلا شي بوان اخر كنقلب عليه مثلا الا كان عندي شي بورن اخرى باغي نكالكولي كندير اجوتي كندير كالكولي كيعطيني لي كوردوني فوالا ديالها هي لتحت داكور. وكندير اونغويستري وكندير روتور على بوز روتور نفس الشكل بالنسبه لي زوطخ كالكول كدير موديفي لا بوز كالكول كدير روتور ابري كترجع روبريز دي كالكول. هاد روبريز دي كالكول كيف كتصحح لك كاع لي كالكول اللي عندك كاملين سور لا باز ديال هذاك الشيء اللي عاود درت له الكالكول داكور. اون فوا كدير روبريز فوالا كالكول كومبليتمون روبري سكيفي كاع دوك الكالكول اللي عندك كلهم في طوبوجين كيتعاودوا من جديد سولون هذوك لي موديفيكاسيون اللي درت انا في الكالكول ديالك. ابري كدير روتور كترجع فوالا. شنو بقى لينا نقدروا نشوفوا مثلا هنا اليميناسيون ديال الكالكول الا بغيت تسوبريمي شي كالكول ما بقى عندك ما دير بيه تحيدو فوالا كتكليكي وكدير اليميني روتور باغ اكزومبل اليميني روتور اكسترا. حنا غادي نرجعوا دابا نشوف مثلا شي حاجه خضراء بون شنو نقدروا نشوفوا مثلا هاد شونجمون فيشي اش كتليق مثلا. دونك شونجمون فيشي الا بغيت تبدل مثلا عندنا فيشي باغي نجبد فيشي اخر كنمشي ديريكتومون كنقلب على الفيشي ديالي فين عندي شوف جو سي با فين كاين الفيشي فوالا وكنقلب على الفيشي اللي انا بغيت ديال نابورت كيل دوسي عندي. دونك فوالا كندخل له كترجع كدير فوالا ديرني اوكي. نشوفوا مثلا هنا هاد ايماج كالكولي فيشي غنوري لكم دابا. دونك الا بغيت نخرج الايماج ديال دوك لي كالكول درت مثلا نشوف معكم درنا حنا الكالكول ديال لالينيومون ياك داكور ديال لالينيوم مع رايونمون. دونك هنا راه عندك كل اي حاجه بغيت امبريمي رايونمون ولا طابلو ا ديال السيرفاس ولا شوميز جون ولا فير لوبسيرفاسيون اونغولير اكس اي حاجه بغيت امبريمي كتامبريمي. وهذه فين كنستعملوها هي ملي كنبغي ندير لامبريسيون ديال لو دوسي كومبلي ديال طوبوجين باش كنصايبو في السودوسي ديال الراتاشمون ولا السودوسي ديال لو وكنصيفطوا للكاداستر. دونك نمشيو حنا مثلا نشوفوا شي بون درنا كالكول ديال اليوم نشوفوا اليوم هنا كدير باج تيتر هنا كدير السودوسي ديالك الا كان كما قلت الا كان هذا ديال المرسل كدير السودوسي كتشوف شنو السودوسي عندك داكور. شوف واش السودوسي انت عندك تمايا واش 2 ولا 3 ولا 5 كتشوف الريكاب ديال داك التيتر مير اللي عندك. دونك هنا كتشوف كدير جي بي او جي. دونك هنا كتبدل لا دات هنا في غايت اونروجستري فيشي. دونك انا نشوف نبدل ندير باش اوتوماتيكمون واش ديك مون بيدون نمشي بون بروغرام توبو اونروجستري هنا اوكي. دونك راه اوتوماتيكمون تكريات ليا ليماج روتور اريتي. نمشي هنا فوالا بروغرام توبو ها لا باج دكار كما كتشوفوا معايا شوفوا. دونك حنا ما كتبناش السميه ولا النيميرو ديال السودوسي. دونك كتكتب لك اوتوماتيكمون هنا كيكون الرقم ديالو. هنا لا بياس نيميرو هاد لا بياس نهضروا عليها نيت دابا نرجع عليها دابا نيت.
الا كان عندك كيما قلت مورسيلمون كدير لا بروبريتي ديال هذيك كدير في لي بارامتر بن خلدون. هنا في لا ناتور ديال لو ترافاي الا قلت الا كان عندك مورسيلمون كتهضر على الدوسي ديال راتاشمون سو دوسي ديال بوليغونال كدير سوا بوليغونال ولا راتاشمون مورسيلمون كريون لو تيتر ميردير ولا دات داكور. نمشيو نشوفوا لا باج الاخرى. دونك فوالا ها هي لا باج اللي تامبريمات لينا ديال ديال الكالكول ديال لالينيومون نفس كيكون فيها. فوالا هنا كتكون كطلع عندك الكاداستر ديالك لي بوين لا لونغ الجيزمون اكسبون هادشي كلكم كتعرفوه داكور. دونك نرجعوا دابا نمشيو للطوبوجين ديالنا باش نهضروا على هذوك سكون ابيل فوالا فين هما اتون خليكم معايا سي دي كالكول. فوالا اتريبيسيون نيميرو ديال لي بيس. هنا كتلقى عندك بزاف ديال لي بيس وخصك كل بيس تعطيها النيميرو. باغ اكزومبل لوبسيرفاسيون دونغل كتاخذ لو نيميرو 1. شنو كيجي من بعد لوبسيرفاسيون دونغل؟ كيجي الفي زي دي كتعطيه باغ اكزومبل لو نيميرو 2. شنو كيجي من بعد الفي زي دي؟ كيجي مثلا الجيزمون ديال كتعطيه نيميرو 3. من بعد هادشي كله الا كان عندنا سيباج كاين شومينمون فوالا شومينمون كومبوسي. الا كنت دير شومينمون كتعطي نيميرو 4 على حساب شنو انت كيفاش دير الكالكول. وانت ماشي رايونمون نيميرو 5. هنا فين سينو الا كان عندنا الا كنت دير بروجي دو لوفي مثلا الا كان عندنا بروجي دو لوفي نعطيه مثلا حيت قبل ما كدير انت شومينمون كدير بروجي دو لوفي كتعطيه باغ اكزومبل لو نيميرو 4 نديرو هنا نيميرو 5 ونعطيو رايونمون نيميرو 6 داكور. هذاك نيميرو 4 كنخليو البروجي دو لوفي. من بعد فاش كدير الشومينمون كومبوسي 5 6 كتجي كتعطي سكون ابيل الكروكي دو لوفي كتعطي نيميرو 7 داكور. خلاص هادشي راه فين كتلقاه انا نشوف معكم بالضبط فين كتلقى هادشي راه كاين بالترتيب. نمشيو للدوسي عندنا ديال المورسيلمون فوالا تيتر تيل سكان. دونك نشوف معكم الشميز فيغ ها هو هنا كتلقاهم بالترتيب فوالا. دونك هي لوبسيرفاسيون دونغل وكتمشي بروجي دو لوفي نيميرو 2 الكروكي دو لوفي نيميرو 3 مثلا كالكول جيزمون كالكول ديال الاوكسيليير ديال لي تريونغل اكسيتيرا كالكول. دونك كتلقاهم مرتبين داكور. هذا راه ديال كيما قلت ديال السودوسي ديال راتاشمون فوالا. نرجعوا للطوبوجين ديالنا. دونك فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه للكالكول ديال لالينيومون مع رايونمون سيرفاس. بيان سور حنا تعرفنا على حوايج اخرين. وصلنا لنهايه لا فيديو الرابع ديالنا. ما بقى لي الا نقول لكم ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالنا وبيان سور باش يوصلكم ديما الجديد. والله يوفقنا واياكم لما يحبه ويرضاه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.